لا يحشيها لك، فيق منه. هو كيدير لك معاك الخطط. السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ بخير. اليوم جيت نهضر واحد ال message على الناس اللي كيدخلوا الدين، كيدخلك بالدين. راه خصك تصلي، راه خصك بنادم ينوض مع الفجر، راه الدين. المهم كيبقى يهضر معاك، كيتوالف معاه في هذيك الهضرات. هو على من كيقلب؟ كيقلب غير يحشيها لك. هذاك الشيء حنا اللي كنعيشوه غادي نقولها لكم، حيت بزاف ديال الناس كيدخلوا عندي وكيبدا بك بالسياسه، فهمتيني؟ كيقول لك غادي نمشي نقرا القران، غادي نمشي نعم سيدي انا خصني غادي نمشي نصلي، راه كيودن الاذان خصني نمشي نصلي. المهم كيدخل لك هذاك الشيء الدين باش يكسبك. المهم لا حول ولا قوة بالله على هاد الناس، على هاد الماركات ديال الناس. ما نعرف واش كيفكروا بان غادي يموتوا ولا ما كيفكروا في والو. انا ما فهمت والو في هاد الناس قسما بالله. الا هاد الشيء واقعي، انا وقع ليا، عاود وقع ليا هاد الشيء. انا منين كيهضر ليا بنادم، كيدخل عندي كيهضر ليا، كيدخل لي الدين في هاد التجارة باش يهز عليا الكريدي، والله العظيم ما كنثيق فيه. حيت علاش؟ بنادم منين كيصلي ولا كيصدق ولا كيدير قيام الليل ولا كيقرا القران ولا كيدير جميع هذاك الشيء ديال بينو وبين اللي خالقو، بينو وبين الله، ما كيقولهاش للناس. هو يجي عندك الحانوت يبقى يقول لك راني نط مع الفجر، راني صليت الفجر. مرة مرة يبقى يقول لك بنادم خصو ما يديش ديال الناس، راه صعيب، راه يوم منين غادي تموت. والله العظيم كيخوفوك بهذه، كيخوفك بهذيك الهضرة. كتقول له يمكن هاد الدار كاملة نعطيها له، ولكن هو راه واحد منافق منو ما كاين حد. المهم هادشي راني كنعيشو ماشي في المواطن، وكاينين حتى الناس ديال موالين الحوانت. انا واحد صاحبي الصديق ديالي عنده الماصي، قال لي كيجي عندي واحد، قال لي والله العظيم كسبني، كيجي عندي قال لي اما مع العصر اما مع الظهر، كتبقي له ربع ساعة ولا 10 دقائق. المهم قال لي كيوصل كيتقدى داكشي اللي باغي. مول الحانوت دابا هذا عنده مول الحانوت هذا دابا غادي يطلع هذا، والله ما تطلعها خويا انت، حيت انت شفار ما عمرك غادي تقفرها كاع في حياتك. قال لي ملي غادي توصل هذيك كيجي كيدي شي حاجة تسلع هكا، هو غير كتوصل كيأذن الاذن الله اكبر، كيقول له لهذاك الصديق ديالي عمي غادي نمشي دابا، راه وصلت الوقت ديال الصلاة غادي نمشي نصلي، فهمتيني؟ كيجي له هذاك الوقت ديال الصلاة، ما الظهر ما العصر. هذاك الصديق ديالي لاحظها عليه وقال لي صافي كسبني بهذيك، فهمتيني؟ كنقول زعما هاد السيد الصلاة في الوقت ديالها وهداك الشيء. قال لي عطيت له 1500 درهم ديال الكريدي. مهم هز هذيك 1500 درهم ديال الكريدي. قال لي اخوتي من هذاك اليوم والله ما شفتو، منين سولت عليه قال لي هذاك السيد راه حيد هذيك الحانوت وصافي حيدها، ما بقاش خدام في هذيك التجارة. ودابا انت خويا كدير الخطات على من؟ دابا كدير الخطات على هذاك باش غادي تسرقو، ما كتخافش هذاك اللي خلقك وهاد الدنيا زعما ما غاديش تفوت، زعما انت غادي تبقى ديما شفار هكا، ديما شفار كدير الاموال ديال الناس، زعما ما كي هذاك الضمير اللي عندك ما كيبقى، ما كتفكرش في هذاك الشيء، زعما غادي يجي شي نهار غادي تموت، غادي تحاسب على هذاك الشيء، الرزق ماشي دي بنادم كيسالك غادي يتابعك في الدنيا الاخرى، عند الاخيرة غادي يبقى يقول لك انا راني كنت كنسالك، خصك ترجع لي هذاك الشيء اللي كنت كنسالك. ما كتفكرش بهذا الشيء، كتفكر غير غادي تحشيها دابا للبنادم. ها حشيتها له، ها حشيتها له، ديتها هذيك 1500 درهم، شنو زعما صافي انت زعما قفرتيها؟ راه يوم القيامة والله حتى تخلصها بال double وبال double وبال double، ما غاديش يسامح ليك. مهم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. هاد الشيء خوتي، هاد الشيء راه هنا كنعيشوه، وهداك الشيء اللي قلت لكم بنادم ملي كيدخل عندي كيكسبني بهذاك الشيء، بغيت نمشي نصلي، بغيت نمشي نقرا القران، راه زعما بنادم اللي كيدي شي حاجة ديال الناس راه يوم القيامة غادي يموت غادي يطير. هو شفار. انا ما فهمت والو في هذا الشيء قسما بالله، ما فهمت شي حاجة. تفهموني الله يحفظكم. بنادم كتلقاه كيعطيك الدروس هو شفار، كتعطيه الدروس والله ما راه عندي، هذاك الدروس اللي كيعطيك والله ما راهم عندي، هو راه شفار. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. كاينين الناس الله يعمرها والدار، واخا كيجي يبغي يطلب منك شي كريدي والله الا كيحشم، والله ما كيقولها لك، حق الله العظيم. هادوك اللي كيخافوا الله، كيقول لك لا كنصلي، لا كنزكي، لا كنصدق، لا كنقرا القران، لا كنوض مع الفجر، ما كتسمع منه والو. هو يمكن الا جيتي شفتي الاسرار اللي كيديروا بينه وبين الله، غادي تلقى واحد شي اسرار والله حتى تبقى حاير في حياتك. المهم، بغيت نوصل هذا ال message لهذوك الناس: ما تبقاوش تجيو عندنا تقولوا لنا بان راه زعما صعيب تدي ديال الناس، صعيب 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 صعيب. هذاك الشيء خليه عندك، انا ما تقولها ليش، ما تقولها ليش اخويا. صعيب، عارف الا صعيب. كل واحد عارف الضمير ديالو، وكل واحد عارف الطريق ديالو. خص بنادم هذاك الشيء، ماشي حتى تجي عندي تقول لي انا راه صعيب، راه صعيب. انت كتقلب غير فوقاش. إيه لا لا صاحبي، والله عصبتوني صح، عصبتوني عصبتوني صح. بنادم شفار شفار، هو كيدير لك معاك الخطات: راه صعيب تدي، راه صعيب تدي، راه صعيب تدي ديال الناس، صعيب صعيب. هو كيدور لك غير فوقاش يحشيها لك. ما فهمت والو يا حق الله العظيم. هذا الشيء اللي كنقول لكم اقسم لك بالله واقعي واقعي. انا وقعات لي، كيجي عندي بنادم كيجيب ولادو، كيقول لك راني خرجت من الخدمه، غادي نمشي نصلي العشاء، وغادي نمشي ان شاء الله نقرا شي حاجة القران، ونوض مع الفجر نصلي، حيت كيكسبك بهذاك الشيء. والله وعطيتو الكريدي، قسما بالله دالي واحد 150 درهم، ومازال عاد كنقول له خلصها لي، والله ما بغى يخلصها لي. المهم اخوتي، هذاك الشيء اللي كنشوفو انا كنقولها لكم، حيت هذاك الشيء اللي كاين غادي نقولها لكم، حيت خليونا من هذاك الشيء ديال نخبي شي حاجة ما كايناش. هذا الشيء الواقع كنعيشوه نقولها لكم. المهم اخوتي، ها هو مول الحانوت معكم، الا بغيتو يشتري.